يا مساء الفل. ليلة من أغرب ليالي الدوري المصري، ليلة بدأناها بهدية مجانية وانتهينا فيها برسم خارطة الطريق نحو الدرع. النهاردة هنحلل الزلزال اللي حصل في الدوري، ليه الزمالك عطل نفسه قدام إنبي، وإزاي بيراميدز قدم خدمة العمر لمدرسة الفن والهندسة وهو بيكتسح الأهلي في فضيحة فنية وتاريخية. في الفيديو ده هنشرح بالورقة والقلم ليه إدارة الخطيب وصلت بالفريق للكونفدرالية، وإزاي معتمد جمال قدر يشحن الزمالك علشان يفضل على القمة رغم التعثر، والأهم حسابات الدرع اللي بقت بنسبة 90% في 100 عقبة. أنا أحمد صابر، وإحنا هنا بنفهم الكورة مش بس بنتفرج عليه. يلا بينا. تعالوا نبدأ باللي حصل العصر. انبي قدم للأهلي هدية على طبق من ذهب، بس لحسن حظنا ان المنافس ما كانش في حالة تسمح له يستلم الهدية. تعادل الزمالك ملوش غير سببين تكتيكيين. الأول معتمد جمال قرر يعمل روتيشن في وقت حساس، ريح فتوح وناصر منسي وعدي الدباغي، التلاتة دولت هم محرك الفريق. البدلاء أحمد ربيع والجزيري وشيكوبانزا لاعيبة مساحات وتحولات، وقدام فريق بيقفل زي انبي التوليفة دي خلتنا نفقد الاستحواذ الطويل ونضيع شوط كامل في العبث الفني، بل وسمحنا لإنبي انه يهددنا بانفرادين. السبب الاول الرعونة قدام المرمى، رأسية الونش في العارضة، انفراد بزيرة وناصر منسي اللي ضيع كرة من الستة ياردة. دي لقطات بتخلص دوري. لازم نشيد بعبد الرحمن سمير حارس انبي اللي اشتال كرة بروحين، بس احنا اللي خليناه بطل، بس احنا اللي خلينا البطولة تتأجل برعونة غريبة. نروح بقى للجزء الصادم، فضيحة مستحقة تماما للنادي الاهلي قدام بيراميدز. يا جماعة احنا هنا بنحلل كورة وبنقول ان ادارة الخطيب السنة دي تستحق بجدارة اللعب في الكونفدرالية. الاهلي اتحول من اقوى فريق في القارة لفريق عديم الشخصية، بتيشيرتات لابسة لعيبة منتهية الصلاحية فنيا، اجنحة زي تريزيجيه وزوزو في سن ال30 ومش عارفين يراوغوا شجرة، دفاع مهلهل ومهاجمين غايبين، والكوميديا السوداء كلها في سراب. المدرب ضحك على الإدارة بعقد 3 سنين وشرط جزائي خيالي، وقاعد بيتفرج على الفريق وهو بيخسر بالتلاتة من بيراميدز وبيخرج بفضيحة من الترجي. دي أسوأ نسخة في تاريخ الأهلي، والمركز الثالث هو المكان العادل للي بيحصل في الجزيرة. نيجي للمهم، ازاي فوز بيراميدز خدم الزمالك أكتر من فوز الأهلي. لو كان الأهلي فاز كان الضغط هيكون انفجاري قبل القمة، لكن دلوقتي الزمالك متصدر بفرق 3 نقط عن بيراميدز ومتبقي 3 ماتشات. الميزة الكبرى ان الزمالك متفوق بالمواجهات المباشرة، يعني حتى لو خسرنا القمة وبيراميدز كسب انبي الزمالك هيفضل متصدر. الزمالك دلوقتي محتاج فوزين فقط على سموحة وسيراميكا علشان يرفع الدرع رسميا. الحالة النفسية المنهارة للأهلي بعد 3 بيراميدز لازم الزمالك يستغلها يوم الجمعة علشان ينهي الدوري بنسبة 90%. الدوري ده مستحق تماما لمعتمد جمال، المدرب اللي قفل على الفريق وأعاد توظيف اللعيبة بشكل مثالي وزرع فيهم روح البطولة في وقت الكل كان فاكر اننا وقعنا. الدوري بيقرب من 100 عقبة، بس الكورة غدارة ولازم نفضل مركزين لآخر دقيقة. الزمالك السنة دي أثبت ان الشخصية هي اللي بتكسب في الآخر، وان الاستقرار الفني أهم من الأسماء الرنانة. يا ترى يا مشاغفين، هل تتوقعوا الزمالك يحسمها في القمة وينهي الجدل، ولا لسه في مفاجآت في ماتش سموحة وسيراميك؟ مستني تحليلكم الفني وتوقعاتكم في الكومنتات. خلونا نحتفل بالمنطق والفهم الكروي. كان معاكم احمد صابر من قناة المشاغب، واحنا هنا بنفهم الكورة مش بس بنتفرج عليه. سلام يا فرسان.